موضوع الفيديو بتاع النهاردة موضوع مهم قوي. في أطفال كتير وفي يمكن كبار كمان تلاقي الطفل ده بيتكلم كويس قوي ومرة واحدة يبدأ الطفل ده يتأتأ في الكلام. وفي أطفال بتاخدها من الأول، تلاقيه من البداية كده وهو لسه بيتعلم النطق والكلام تلاقيه عمال بيتأتأ مش عارف يخرج الكلام كويس. في الفيديو بتاع النهاردة هنتكلم عن كل حاجة بخصوص الموضوع ده، تابعوا معايا الفيديو. في الأول لازم نعرف إيه هي التأتأة دي. التأتأة هي عبارة عن اضطراب عند خروج الكلام. تلاقي الطفل المصاب ده عنده صعوبة في التحدث، مش عارف يتكلم كويس. ساعات بتحصل مع طفل لما بيجي مثلا يقول ممكن آكل، تلاقيه مش عارف ينطق الكلمة فتلاقيه عمال بيكرر ممكن آكل. ممكن تحصل كده، وممكن تحصل برضو التلحسن ده يكون بيكرر أول كلمة، يعني بدل ما يقول عاوز آكل تلاقيه عاوز آكل، ما بيقولهاش على طول، ما بيقولش الكلمتين كده على بعض. وساعات بتحصل ان الطفل تلاقيه بيطول في الحرف، يعني مثلا تلاقيه عمال يقول اشرب، ما بيقولش الحرف قصير، تلاقيه عمال بيطول في الحرف. دي اشكال من اشكال صعوبة الكلام او التأتأة اللي ممكن تحصل للاطفال. من الاعراض برضو اللي بتبقى عند الاطفال اللي عندها تأتأة دي، تلاقي الطفل رموشه عمالة تتحرك بسرعة، او الفك بتاعه عمال بيترعش، او ملامح وش الطفل بتبدأ تتغير كده لما يبدأ يجي يتكلم، وتلاقي الطفل ابتدى يتوتر. وفي اطفال كمان بتوصل لمرحلة ان هو ما بيرضاش يفتح الحوار اساسا عشان بيخاف ان اللي قدامه ده، في ناس بتبقى مريضة كده بتتنمر عليه. في اطفال بتتضايق من القصة دي فتلاقي الطفل مش عايز يفتح موضوع اساسا وبيتجنب ان هو يتكلم مع الشخص اللي قدامه. الموضوع ده يا جماعة منتشر جدا، يمكن 20% من الأطفال اللي أصغر من 5 سنين وارد إن في وقت من الأوقات يحصل لهم موضوع التأتأة دوت. كمان يمكن الأطفال اللي أكبر من 5 سنين وارد إن يكون الطفل بيتكلم كويس قوي وبعد كده يبدأ يحصل له التأتأة. غير إن الموضوع ده بيبقى منتشر في الولاد أكتر من البنات. هي دايما الرجالة كده يا جماعة نجمها خفيف، أي حاجة كده توقع الراجل ربنا يسترها علينا، لكن البنات بيبقى نسبة الإصابة فيهم أقل بنسبة كبيرة. تعالوا نتكلم بقى عن الأسباب اللي بتخلي الطفل ده يجيله تأتأة. أول سبب من الأسباب العوامل الوراثية. العوامل الوراثية دي سبب مهم جدا، غالبا ممكن في أطفال كتير بيبقى عندهم الموضوع ده بسبب إن الأب أو الأم كان في وقت من الأوقات عندهم موضوع التلعثم دوت في مرحلة من مراحل العمر بتاعهم، فبيبقى فيها نسبة كبيرة من العوامل الوراثية. تاني حاجة عوامل نفسية. العوامل النفسية ان الطفل ده يكون متهدد، يعني انت رايحه جايه تبرقي للواد، انت بتبرقي للواد ليه؟ هو احنا مخلفين العيال عشان نهددهم؟ العيال اللي بتحصل لهم تلحسن ده غالبا بيحصل بسبب ان احنا بنشد عليهم في التربيه، فبلاش نشد بالزياده لدرجه ان الطفل يتاذي. برضه ساعات ممكن يكون طفل خجول شويه، او مثلا في مولود جديد جه البيت، في بيبي جديد جه البيت فيبدا الطفل يتوتر شويه، او في مشاكل اسريه، في انفصال مثلا حصل ما بين الوالدين، او في مثلا لا قدر الله وفاة حصلت لحد يكون الطفل ده بيحبه فيبدأ يأثر عليه نفسيا، ويبدأ الطفل ده يجيله تأتأة او تلعثم في الكلام. ثالث حاجة الاسباب العضوية، ان الطفل ده يكون عنده مشكلة في المخ اللي بتدي الاشارات للسان، فيبدأ الطفل ده ما يعرفش يستوعب كويس، او الاشارات اللي بتطلع من المخ للسان تبدأ تكون مش شغالة كويس، فيبدأ الطفل ده يتأتأ في الكلام وما يعرفش يتكلم كويس. ساعات لا قدر الله الحاجات ديت بتحصل بعد الحوادث وخبطات الدماغ اللي ممكن تحصل للأطفال، ربنا يحمي عيالنا كلهم. الموضوع ده ممكن يحصل برضه لو الطفل عنده ضعف في عضلات اللسان أو ضعف في عضلات الفك، ده بيخلي الطفل مش عارف يخرج الكلام كويس، فيبدأ برضه الطفل ده يتأتأ في الكلام. امتى بقى اروح للدكتور؟ ابدأ اروح للدكتور لو انا ابتديت الاحظ الحاجات دي على الطفل. يعني مثلا لو طفل ابتدى يتأتأ في الكلام والموضوع ده قاعد معانا لأكتر من عمر 5 سنين، ده طفل محتاج يزور الدكتور. لو الطفل كان كويس خالص وابتدى يتأتأ في الكلام والموضوع ده قاعد مع الطفل أكتر من 6 شهور، ده طفل لازم نزور برضه بيه الدكتور. لو الموضوع وصل لمرحلة إن الطفل مش قادر يتكلم أو بيخاف يتكلم أو ابتدى يتجنب إن هو يلعب مع الأطفال أو يتكلم مع حد عشان ما حدش يتنمر عليه أو ما يبقاش فيه مشكلة، دي برضو مشكلة ولازم نعالجها ولازم نتوجه للدكتور. تعالوا بقى نشوف العلاج ازاي. عشان نعالج الطفل لازم نعترف في الأول إن الطفل عنده مشكلة، ولازم نفهم الطفل برضو إن هو عنده مشكلة. للأسف في أهل كتير بتحاول تتجنب الموضوع ده أو ما تعالجش الطفل، تقول لك أصل لو أنا اتكلمت معاه الطفل الموضوع هيكبر في دماغه وهيتطور بزيادة وهيتعقد معاه بزيادة،
فبلاش تحط الفكرة دي في دماغه اصلا، الفكرة دي غلط. لما ابنك يكون عنده مشكلة عرفه انه عنده مشكلة وعايزين نعالجها، دي حاجة مهمة قوي هتفرق معاه. تاني حاجة في العلاج، لازم نعامل الطفل كويس، بلاش نشد عليه في التربية بزيادة. الأطفال بتتربى بالشدة وباللين، مش بالشدة بس ومش باللين بس. زي ما بنشد على طفلنا لازم نحن عليه ونحن أكتر. في الأول وفي الآخر احنا عايزين الطفل ده يكون كويس، ما ينفعش نشد عليه باستمرار، ما ينفعش نزعله باستمرار، ما ينفعش نضربه. بلاش العنف مع الأطفال بنسبة كبيرة. قوي ثقة طفلك بنفسك، هتلاقي الطفل ده بتحسن بنسبة كبيرة. تاني حاجة مهم ان احنا لما يجي نتكلم مع الاطفال نتكلم معاهم جمل قصيرة. تالت حاجة لازم لما نتكلم مع الطفل نتكلم معاه بالراحة ومخارج الفاظ واضحة. عودوا الطفل اللي بيتلعثم كتير او بيتأتأ في الكلام انه يتكلم بالراحة، يكون هادي وهو بيتكلم، ما يتوترش. هتلاقوا نتيجة احسن في الموضوع دوت. واحنا بنتكلم مع الطفل مهم جدا ان يكون في تواصل بصري ما بيننا وما بين الطفل. التواصل البصري ده من الحاجات اللي بيجيب نتيجة كويسة قوي في علاج التأتأة عند الأطفال. لما تيجي تكلمي طفلك خلي عينك في عينيه وتكلمي معاه من هذا المنطلق، ده بيحسن ثقة الطفل بنفسه بنسبة كبيرة. ويا ريت يبقى عندنا دايما فاميلي تايم، ان احنا قاعدين مع بعض كأسرة، قاعدين بنتكلم مع بعض. حاولي تمسكي طفلك ده تتكلمي معاه، لو ليه اخوات يتكلموا معاه. الأسرة كلها لما بتبقى متجمعة وبتتكلم مع بعض ده بيخلي الطفل اللي عنده مشكلة المشكلة دي تتحل. لازم نخصص وقت في اليوم ده يكون فاميلي تايم نقعد نتكلم فيه كلنا مع بعض. مهم جدا برضو ان احنا نمدح الطفل ده باستمرار قدام الناس. من اكتر الحاجات اللي بتهز ثقة الطفل ده بنفسه ان احنا نقعد دايما ننتقده. يا سلام بقى لو بننتقده قدام الناس، دي حاجة مش صح خالص. مهم جدا ان انتوا تمدحوا طفلكم قدام الناس، ده هيفرق كتير في شخصية الطفل. بالنسبة بقى للأطفال اللي بيكون عندهم ضعف في عضلات اللسان أو في الفك، الطفل اللي عنده ضعف في عضلات اللسان ده مهم جدا ان انت تشربيه المشروبات بتاعته سواء كان عصير او ميه، يشربها بالشفاط. لما الطفل بيبدأ يستخدم الشفاط في ان هو يشرب الكلام ده بيجيب نتيجة كويسة قوي في تقوية بتاعت العضلات بتاعت اللسان، وتلاقي الطفل يبدأ يتحسن في الكلام بنسبة كبيرة. الطفل اللي بيبقى عنده مشكلة في عضلات الفك مهم ان احنا نديله اكل صلب شوية ان هو يقعد يمضغ فيه، ده بيقوي عضلات الفك. ويمكن من يومين كده كنت نزلت بوست على صفحة الفيسبوك وقلت يا جماعة يا ريت ما نتأخرش مع الطفل في ان احنا نديله اكل سليم. بلاش موضوع الاكل الخلاط ده اللي هو مضروب في الخلاط لفترات طويلة. احنا غالبا بنبدأ نخشن الطفل للاكل من عمر 9 شهور. هو الطفل مش محتاج سنان عشان يمضغ، هو الطفل بيمضغ الحاجة ما بين الفكين. لما بنبدأ نخشن له الاكل وبيطحنها ما بين الفكين وبيبلعها، ده بيساعد ان عضلات الفك بتاعت الطفل تكون قوية. فعشان كده بأكد عليكم تاني بلاش موضوع الأكل الخلاط ده مع الطفل لفترات طويلة. بنحاول على 9 شهور إن شاء الله نبدأ نخشن الأكل، بس ما يبقاش أكل صلب، بيبقى أكل خشن مهروس كده، حاجة يعرف الطفل يبلعها. ده مهم قوي عشان يقوي العضلات بتاعة الفك بتاع الطفل. حسنا نفسيته، قوينا له عضلات اللسان، قوينا له العضلات بتاعة الفك، عملنا الكلام ده ولقينا لسه في مشكلة، بنحتاج إن احنا نرجع لدكتور تخاطب كويس هيفحص الطفل وهيقول لك والله احنا محتاجين معاه 1 2 3 هنعملهم، والطفل ان شاء الله يتحسن ويبقى في احسن حال. في الاخر بقى لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لنا لايك وشير، تشتركوا لنا في القناه لو انتوا على اليوتيوب، وتعملوا لنا فولو للصفحه لو انتوا على الفيسبوك. ولو احتجتوا اي حاجه سيبوها في التعليقات وانا هرد عليكم قدر الامكان. شكرا لكم.